كيقول في المثل: اللي شفتو غنو بغات منه. الجزائر داروا مناورة الإعصار 2026، وهي في الحقيقة مجرد نسمة خفيفة مزوقة بالشعارات. السلام عليكم، معكم سعاد نوفا، وهذا فيديو جديد على زكارة بلوس. المناورات اللي روجوا لها إعلام القهوة الإقليمية على أنها عرض ديال القوة والجاهزية، بل الواقع ديالها مختلف وبزاف. واحد المروحيه مسكينه واقفة على بعد 10 متر وما كاملاش، طاحت وحدها، ما قاسها حد. غالبا الجاذبية اللي دارت خدمتها، وخليوها تهبط براحتها. هذه مناورات قالك باش يبينوا الجاهزيه والقوه، والاعلام ديالهم جالس كيدوز رسائل كبيره، ولكن النتيجة في الميدان قالت الاعصار. ودارها tourbillon بسيطه، ما يمكنش نسميوها tourbillon، دارها غير شوية ديال الريح خفيف. لكن هذا هو المعيار ديال الاعصار عندكم وهذه هي المناورات، فالامن الاحسن تسميوه من الان فصاعدا مناورات النسمات المنظمه، باش ما نبقاوش نغلطوا في التسميه. واش باغيين زعما تقارنوا راسكم مع الاسد الافريقي؟ الاسد الافريقي راه فيها 40 دولة وفيها اخر ما كاين في التكنولوجيات العسكريه. ترى هي الساحل توصلوا للمقام ديال المغرب. المغرب يناور الكبار، وانتم جابدين جوج قزادر ومسمين الاعصار لا وهاء العجاج. تحياتي.